احنا اولا كعادات وكدين ما حد راح يحبنا او يحب قدنا، ما حد راح يخاف عليه قدنا. والله العظيم ما في رجل بيقول كلمة لاخته ولا لمرته ولا لأمه ولا لمين ما كان إلا إنها طالعة من قلب صادق وخوف وحب وحرص عليها. احنا بنحبكن، احنا بنغار عليكن، واحنا زلام إلكن، احنا زلام مش عليكن، احنا اللي بنصونكن واحنا اللي بنرفعكن واحنا اللي بنعزكن دينا وشرعا وترباية وعادات وتقاليد. اللي بتطلع من دارها اجريها بحشهن. والله العظيم هناك ما راح تلاقوا الا الضيم، والله العظيم هناك ما راح تلاقوا الا الاهانه، والله العظيم هناك ما راح يحطوكم الا في الشوارع بعد الساعه 2 في الليل، الوحده متشن واقفه على جنب الشارع عشان 10 و20 يورو. انا شاب مشهبل، انا مش مشيب من فراغ. احنا انتو او بعضكم خلى لهاي المسميات حالها النسويات يتفرعنن علينا. فيش حدا يتفرعن على الثاني. لما تبنشر سيارتك تنصرف في نص الطريق، اول ما يفزعوا لك الشباب تعال نسوي لك السيارة. انا عمري ما شفت بنت كل شيء بحياتها مش مطالبة الا بدها تتساوى معاي الا لما بنشر كفرها. وين اروح؟ وقفوا لي. ما حدا راح يعزكن زينا، واحنا اللي بنخاف عليكن، واحنا اللي بنحميكن، واحنا اللي لما نقول لكن الكلمة ما هي الا عشان مصلحتكن. فلا تطلعونا انه احنا شباب العرب حقيرين وكلاب ووحوش. اقسم بالله العظيم ما في احسن منا. وانا وفي الا ما في شباب، شباب صبايا انزلوا لي تحت، اللي عاش في اوروبا شاف كيف بيعاملوا البنت برا. واذا ما هم حكوا لكم انا شايف، انا شايف الاب سند هون كعرب، سيبكم من الاجانب، احنا سندشن، الاب سند والاخ سند. اذا حكى كلمه بتكون محسوبه، اذا حكى لك لا تلبسي هيك لانه خايف عليك من برا شو حيصير، اذا حكى لك البسي هيك معناها لانه هو خايف عليك شو راح يصير. هسه بتيجي واحده من هذول تقول لك يعني هي بدها تلبس على كيفه ولا على كيفها؟ لا والله تلبس على كيفها وتتدلع على كيفها وتلبس شو ما بدها بحدود شرع وحق وقانون ودين. انا لما اقول فلانه طلعت او يقول شفنا فلانه في الطريق، ما انزل راسي واقول إيه كيف شافوها لابسه قصير ولا نص صدرها برا، لا اقول ايه شفتوها الله امورها تمام لانها لابسه وانا عارف كيف طالعه لابسه. لا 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 هذول يضحكوا عليكم ويوروكم انه احنا شباب العرب اوسخ منا الله ما خلق، بالعكس بالعكس. الزلمه بيعرف شو نظره الزلمه للمرأة، فعشان هيك احنا بنربيكم على اساس انه لما تطلعوا ما تنضروا. انا البس علشاني، انا بلبس لاني بحب اللبس. انت كذابه، انتوا البنات كذابات. الوحده منكن لما تلبس اللبس وتشتريها بالسوق بتعرف كيف تلبس وهي بتغري ولا ما بتغري ولا، وهذا ليس عذر انه حدا يتحركش فيها بالشارع ايضا. ما احنا عشان احنا نعالج التحرشات اللي بتصير والاستثناءات اللي بتصير كمان بدنا نعالج هون. اثنين مع بعض بتعالجوا. انا بلبس علشاني، كذابه انت كذابه. ربوا جيل صح، ربوا جيل يحترم المرأة كونها مرأة. رب الجيل اللي ما تصير تقول لما واحد يصور صورة يقول هذا تصوير أمهات. صرتوا تبنوا في فكر الجيل إنه أي أخطاء هي عند الأم، مع إنه الأم هي أساس كل مجتمع. ربوا أجيال صح، ربوا أجيال إنه المرأة شو ما كانت، سواء أم أو زوجة أو أخت أو عمة أو خالة، هي طريق للجنة، سواء بصلة الرحم ولا بالبر ولا شو ما كان. لما تربوا جيل يحترم المرأة صح من الأساس، عليها وجه الله لو يشوفها في أي مكان في العالم مشلحة ما بتحرش فيها.